اهلا وسهلا البنات، مرحبا بكم معايا في قناه بخوني سوان. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا الحلقه رقم 8 ديال غدا ان شاء الله، ديال سلامه ابو البنات، وغنحطها تحت الطلب ديال بعض الاخوات اللي طلبوها مني باش يشوفوها قبل من الموعد ديالها. غادي نبداو مباشره في الحلقه وبلا ما نطول عليكم. غادي نبداو مع سفيان. كيف كتشوفوا هو وخالو مشى باش يقلب على اختو اولا ماين سفيان، وهو اضطر انه يتبعو، مشى معاه باش يشوفها حتى هو ويوقف معاه، ما خلاش يمشي بوحدو. دونك غاديين وسفيان تينقر عليه، تيقول له زعما حتى لهاد الوقت عاد كتقلب عليها، وحتى لهاد الوقت عاد هي مفكرانا. خالو تيقول له شوف غير سكت وزيد بركه منو قال راك صدعتي لي، راه تخليني نركز باش نعرف الدار، راني مبقيتش عاقل عليها من شحال هادي بيني وبينها. وبقى كيضحك عليه سفيان، بلوتو كيطنز عليه، قال له زعما اختك وما عارفش حتى فين ساكنه. المهم بقاو غاديين تيتناقروا في الطريق حتى وصلوا، وتفكر الدار فين كانت ساكنه شحال هادي قبل ما تزوج. دقوا على داك الدار وتسنى حتى خرج عنده السيد اللي ساكن تما، قال ليه عافاك كنسولو على اختي سميتها امينه. قال له امينه بصح كنت ساكنه هنا، كنت كاري ليها الفوق، ولكن راه ما بقاتش. النهار منين تزوجات ما بقاتش ساكنه هنايا، مشات بحالتها مع راجلها. سفيان قال له يلا زيد خلي نمشيو بحالنا. قال له بلاتي غير صبر، مالك مزروبه صاحبي. وهو يسول داك السيد، قال ليه الله يخليك واش عارفها فين مشات، واش عارفها فين ساكنه دابا. قال له راها ساكنه في السقاله هي وراجلها. قال ليه واحد النهار كنت دايز من تما وشفتهم راه ساكنين حدا واحد المحل تيبيع الماكله. صافي قالوا له شكرا، هما بغاو يتحركوا ويقول لهم داك الراجل علاش كتسولوا عليها. صافي سفيان دار فيه قال له شكرا سيدي، قلنا لك الله يرحم الوالدين، زعما دخل سوق راسك. وخلاوه ومشاو. من بعد هذا الشيء رجعوا لينا لعند عمر كيف كتشوفوا، وكيف ما شفتوا في الحلقه السابقه مشى لعندو عمو ودار به شكايه. مهم ما بغاوش ما بينو والو، ما فضحوش الموضوع قدام الشاف ديالو. الشاف ديالو على اساس انه جاي كيشكي بولد خوه، ولكن ما عارفش باللي ولد خوه هو عمر نفسه، وكلف عمر بالقضيه. المهم من بعد ما مشى وعطاه الاقوال ديالو، كان معاه داك الاخر يعني الضابط الاخر اللي تيكتب المحضر. فاش سالو وقال ليه عافاك عطيني الاسم ديال هذا الشخص هذا اللي يعني اللي جاي باش دير به شكايه، قال لهم عمر الدريسي. الوغ في هذه الحلقه هذه بينو صافي سالا المحضر ديالو وعطاه وقع على داك الاقوال ديالو، وهو يهددو. قال له شوف هذا الشيء راه غير شويه من داكشي اللي نقدر ندير لك، من الاحسن ليك وليا تصيفط ليا الوالده ديالي في اقرب وقت، راه مشى عليا الحال وبغيت نحيد من هنا، بغيت نرجع لمدينتي، ولا راه ما غيعجبك حال. قال له زعما راه انا نقدر ندير فيك اللي بغيت، ما غاديش تخلع عني حيت مفتش ولا شي حاجه اخرى. الو غتصيفط ليا الوالده ديالي في اقرب وقت. صافي هو خلاه كيغلي كيتقلى في حوايجو مسكين، ما لقى ما يدير، ما لقاش ليه الجهد، وشد داك المحضر قطعوه ورماه في الارض بقوه ما مفقوس. وفوالا من بعد هادشي رجعوا لينا العاود لعند امينه ماين سفيان، بينوها راجعه لدارها غاديه في الزنقه وشارده كتفكر ما راهاش هنا نهائيا مرفوعه. دازت من حدا السيد اللي تيبيع طويجنات وداكشي ديال الماكله قدام، دازت من قدام المحل ديالو وبقى كيعيط ليها شحال من مره ما سمعاتوش، تلمو هي ما راهاش هنا، دماغها ما كاينش معاها. حتى الاخر لحدا عاد باش سمعاتو قال لها هادشي على لا امينه من الصباح وانا كنعيط لك، فين شارده وفين كتفكري. المهم وقفت هضرات معاه، سولها على راجلها وسولها على راسها، قال لها كي دايره، قال لها دخلي دوقي من الطاجين ديالي اللي صيبت، طاجين الكفته والبيض اللي كيعجبك. قالت له لا ما نقدرش، غير خليني نمشي، كنخاف لا ندخل ويدوز راجلي من هنايا ويشوفني وراك عارف كيفاش كيدير. قال لها لا ما غيشوفك حد، الطاجين ديالك ضروري تدخلي تاكلي منه عاد غادي تمشي. المهم بقى لاصق هذاك الراجل مسكين حتى وافقت ودخلت باش تاكل الطاجين. هذاك الطاجين ابارامون تيعجبها. ومن بعد رجعوا لينا عند نفيسه الغزاله نسرين كيف كتشوفوا في الفيلا ديالها ولا ديال حماتها. بينو الام ديالها كتقد ليها في التبصيل ديال الرفيسه. كيف شفتوا في الحلقه السابقه صيبت ليها الرفيسه والنهار كله هما واقفين في الكوزينه كيقادوا. الوغ دابا جات وقادت ليها داكشي في المطبخ، وعيطت ليها هي واختها امل، كانوا بجوج بهم في المطبخ. الوغ منين جات نسرين بدات كتشم الريحه، قالت لهم هذه الرفيسه، وجلست ولكن في نفس الوقت ما كانش باغيه تاكلها. قالت ليها ماما شوفي سمحي لي راه ما سقيتش لكل شيء، كنت باغيه ندير زعما بور تو الموند، ولكن عارفه هما غاديش يبغيوها. وهي تقول لها امل حيت عائلتك فيها بخ، غير كملي الهضره ديالك ماما علاش سكتي. قالت لها لا حشومه امل سكتي، ما تقوليش يا بنتي بحال هكا. وبدات كدوي مع نسرين، قالت لها شوفي هذه راه احسن رفيسه صيبتها لاحسن ام في الدنيا، دابا غتاكليها وراه درت لك فيها المساخن باش يطلعوا لك الحليب مزيان. جات نسرين قالت لامها الصراحه كون غير ما عذبتيش راسك، انت عارفاني ما
عنديش مع الرفيسه في الصراحه ماما، ما كانش عليك تعذبي راسك النهار كله باش توجديها. وهي تنقز امل قالت لها: ياك نسرين فوقاش اختي ما كانتش كتعجبك الرفيسه، ياك النهار اللي كنا كنديروها كنتي كطيري بالفرحه وكانت عزيزه عليك. صافي نسرين من الاخر ما كانتش باغيه الرفيسه، سورتو ان فيها الريحه ديال الحلبه وما جاياش مع البريستيج ديالها الجديد. دونك صافي ما بقاتش حامله شي حاجه شعبيه ولا بلديه، ولا بغات تمشي مع الموجه الجديده ديالها، مع داك الحياه ديال الرفاهيه اللي ولات عايشاها. ما بقاتش كاع باغا شي حاجه بلديه تدور بها. دونك بقات غير كتدخل وتخرج في الهضره، بقات فيها ماماها ما قدراتش تواجهها وتعطيها ديريكتومون الهضره، تقول لها في وجهها ما بغيتهاش، ولكن بقات كتحاول تهرب. المهم في ديك اللحظه وهي كتدخل وتخرج في الهضره وجالسه كتحاول انها تماطل باش ما تبداش تاكل فيها، كتدخل حماتها كيف كتشوفوا. المهم كتدخل بواحد نيسرين. قالت ليها: ما تقوليش باغا تاكلي هذا الشيء. نسرين بقات كتشوفيها وكدير لها لا لا براسها، زعما لا ما غاديش ناكلها. وهي تقول لهم: الله يعطيكم الستر. نسرين راه متبعه ان ريجيم سبيسيال اليمونتير سبيسيال ديالها، ومتبعه مع ان غران دكتور، زعما شي واحد دو بون كاليتي. دونك الله يخليكم بلا ما تخلطوا ليها هذا الشيء تمشي تبقى تخلط هكا وهكا، غير غادي يضرها وصافي. وهي تقول لها نسرين: في الحقيقه خالتي رقيه عندها الحق، انا متبعه الريجيم ديال الطبيب، ما يمكنليش نبقى نخلط الماكله هكا وهكا، غادي تمشي توقع ليا شي حاجه. جات امل دارت فيها، غوتات عليها، قالت لها: علاش بالسلامه ماما ما كتعرفش شنو تعطيك تاكلي، شنو غدير لك كاع هاد الرفيسه الا دقتي غير شويه، ديري غير بوجه ماما اللي كانت واقفه من الصباح وهي واقفه على رجليها في الكوزينه. صافي ديك الساعه لطيفه طلع ليها الدم، وحطات داك الفورشيط من يديها وداك المعلقه، قالت لهم: صافي امل، قالت لها: اسكتي، لاله رقيه عندها الحق، من الاحسن اني نتبع الريجيم، من الاحسن بلا ما تتخلط الماكله، خليها على الريجيم ديالها. المهم طلع ليهم الدم. وداك الساعه رقيه عيطات للخدامه ديالها، قالت لها: شامه اجي. مني جات عندها البنت قالت لها: شوفي عافاك منين تسالي لا جورني ديالك وتبغي تمشي لدارك دي معاك هاد الرفيسه. وخرجت وخلاتهم كاملين في المطبخ. المهم ها نتوما تشوفوا يعني حالتهم كيفاش غادي تكون. سورتو لطيفه وامل تعصبوا بزاف، ولكن ما لقاوش الجهد، يعني ما لقاو ما يديروا ليهم. فينالمون هذيك بنتهم وهي اللي اختارت هذيك العيشه، وهي اللي اختارت انها تجي لتما وتجلس معاهم وتولي وحده منهم. دونك ما بقى في يديهم ما يديروا. صافي من بعد ديكشي نسرين بدات كتهضر معاهم على رقيه، قالت لهم: واش شفتوا كيفاش ولات كتعامل معايا، راها تبدلات معايا لواحد الدرجه كبيره وما خلات ما دارت على قبلي، ومصايبه ليا داكشي اللي كنبغي، واي حاجه خصاتني كنلقاها، حتى من لي مارك ما خلات ما جابت لي داكشي ديال الفريع اللي كنحماق عليه جابتو لي. وهي تقول لاختها امل: اجي معايا للبيت ديالي نوريك شنو جابت لي. قالت لها امل: لا غير خل بلا ما نطلعوا. قالت لها: لا غير يلاه باش الا عجبتك شي حاجه خديها. قالت لها امل: لا اختي ما عندي ما ندير بحوايج، حوايجك خليهم عندك، حسن ما تحصلنا وتجي عندي وتقول لي: نو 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 نو، هاد الحوايج ils sont spécialement pour نسرين، ils sont pas pour toi. بقات كتضحك عليها، قالت لها بحال هكا زعما كتعيبها. قالت لها نسرين: لا حشومه عليك والله الا غير كتحكموا عليها وصافي، هي راها طيبه وظريفه بزاف، خاصكم حتى تجلسوا معاها وتعاشروها عاد غادي تعرفوها على حقيقتها. وفي داك اللحظه نيت كتدخل لعندهم رقيه عاوتاني مره واحده اخرى، جات لعندها نسرين: ايوا مازال جالسه ما غاديش تطلعي تردعي نادين؟ قالت لها: باقا لها 30 مينوت. قالت لها: لا ما بقاتلهاش 30 مينوت، راني شرحت لك، نادين خصها تاكل في الوقت، تنعس في الوقت، ترضع في الوقت، وتغسل في الوقت. سي كومبري ما شيري؟ قالت لها: سي كومبري. صافي وناضت باش تمشي ترضع بنتها كيف ما قالت ليها حماتها، وخرجت هي وياها وبقات غير امل ولطيفه ماي نسرين في المطبخ. داك الساعه امل قالت ليها: ماما وقيلا جابوا هادو نسرين لهنايا غير باش تبدا تولد ليهم وترضع ليهم. وهي تقول لها لطيفه: لا بنتي بالعكس، نسرين لقات اخيرا داكشي اللي كانت كتحلم به وكتمنى به، وكتمناه زعما عفوا. قالت لها: دائما كانت كتحلم براسها تسكن في فيلا وتكون عندها الطوموبيل والشيفور والخدامه والكادويات من الفوق. هي بالعكس غتكون غطر بالفرحه دابا حيت لقات هذاك الشيء اللي كانت كتمنى في حياتها كامله. قالت لها نسرين: ولات هذيك البنت اللي كنت دائما خايفاها انها تكون. قالت لها امل: لا ماما ما تقوليش زعما بحال هاد الهضره، نسرين دابا غير فرحانه اكثر من القياس حيت يلاه وصلها هادشي ويلاه شداتو في يديها، دونك راه طايره بالفرحه، اكيد غادي تفوتها هاد اللحظات، زعما يفوتها هاد الوقت شويه وغادي ترجع نورمال. قلت لها: لا بالعكس، قالت لها: بصح حيت نسرين انا اللي عارفاها مزيان، هذيك بنتي وانا اللي عارفاها. المهم لطيفه ما كانش راضيه زعما على بنتها كيفاش ولات ماديه ماتيرياليست ايتترا. وهي تقول لها امل: انا غادي نمشي نشوف نادين. صافي مبقاتش قادره تجلس حداها حيت فريمون كانت ماما مأزمه. ومن بعد هادشي رجعوا لينا عند امينه ماين سفيان، بينوها دخلت لعند هذاك السيد اللي كيبيع الطويجنات وحط ليها الطاجين اللي كيعجبها كتحماق عليه، طاجين ديال الكفته والبيض ومطيشه، وبقات جالسه كتاكل فيه غير بشويه ودماغها ما راهش معاها نهائيا.
مسكينه غير شارده وما تشوفش كاع في داك الطاجين، كتلوح يديها نتوما تشوفوا في الصور. كاينين بعدا يعني البنات اللي غيسولوني علاش ما حطيتش الفيديو ممنوع انني نحطو، دونك واخا غنحطو غيتحيد في البلاصه، هادشي علاش غير تنقربكم من الحلقه على ما تشوفوها في التلفازه. الوغ نكمل لكم. بدات كتاكل ديك الماكله ديال شي واحد اللي فريمون مهموم وما ما عندوش شهيه الماكله، يعني غير تتحط يديها كتلوحها في داك الطاجين ما عارفاش حتى فين كترمي يديها. وصافي خلاوها هكذاك مهمومه كيف تنقولوا. رجعوا لينا الفيلا لعند نسرين. بينو كيف كتشوفوا معايا لطيفه مازال جالسه في المطبخ بوحدها شويه، وخلط عليها راجل بنتها نسرين. غير شاف الرفيسه ويتلح عليها قال لها والله الا حرام عليكم ما تسنيتونيش، بغيتو تاكلوا غير بوحدكم. هز المعلقه بغا ياكل، قال لها وانتي واش ما غتاكليش؟ قالت له بلاتي بعدا انت عندك شي دير لك شي وجع. قال لها كيفاش؟ قالت له سير سول ماماك بعدا واش تاكل الرفيسه ولا ما تاكلهاش. قال لها والله ما فهمتك خالتي لطيفه شنو واقع بالضبط. قالت له ما واقع والو ولدي، غير كل راني غير كنخربق وصافي، غير كنت كنتسنى امل تجي وهادشي علاش لقيتيني جالسه هكا بوحدي. سولاتو على باباه قالت له كيف بقى؟ قال لها لاباس الحمد لله. قال لها راه بقوه الفرحه ديال نادين اللي جات لعندو للدار راه بدات كتجيه الدوخه، ولكن دابا راه مزيان شويه. وهي تسولو قالت له شوف ولدي بغيت نسولك كيفاش دايره معاك نسرين، زعما كيف راه كتعامل معاك؟ قال لها علاش هاد السؤال خالتي بالضبط؟ قال لها نورمالمون زعما الامهات كيسولوا دائما كيفاش الرجال تيتعاملوا مع بناتهم ماشي العكس. قالت له حيت حتى انت ولدي وكيهمني مزيان الامر ديالك، وبغيت نعرف انكم زعما فاهمين وما ما واقع بيناتكم حتى مشكل، وخصوصا انا مرا وعارفه بلي يعني كاينين العيالات من بعد ما كيولدوا كيتبدلوا مع رجالهم، ولا بغيت غير نطمئن عليكم وصافي. قال لها خالتي انا عاشرتكم مزيان وعارف زعما عارف الاصل ديالكم وعارفكم كيفاش دايرين، وعارفك شحال كتخافي على بناتك وخصوصا نسرين. قال لها غير كوني هانيه عليها، طمئني مزيان يعني ما تخافي من حتى شي حاجه، انا راه غنحطها بين عينيا. صافي كانوا فرحانين وعجبهم الحال. قال لها صافي واش نقدر ناكل دابا؟ قالت له غير ياكل بالصحه والراحه. بدات ياكل في ديك الرفيسه وعجباتو بزاف. قال لها تبارك الله عليك، قال لها غزاله كتحمق، كنتي غتحرميني من هاد الطبيسه هذا الشيء هو الغزاله. وهز واحد الفخذ ديال الدجاجه من قدامها. قالت له علاش بالضبط هاد الفخذ، علاش ما هزيتيهش من حداك؟ وبقاو كيضحكوا. قال لها ما عرفتش غير جاب لي الله وصافي هادشي اللي فين مشات ليا يدي. قال لها هاكي الا بغيتيه. قالت له لا غير بصحتك. ايوا صافي هبط هو على الرفيسه معها ساتو. وفي هذا الوقت رجعوا بينوا لينا سفيان هو وخالو، دخلوا لعند نفس هذاك الشخص اللي كلات عند امه الطاجين ديال البيض والكفته، يعني هذاك الشخص نيت اللي ساكنه حداه الام ديالو امينه. وهما عياو يقلبوا عليها وما لقاوهاش. خداو من عنده الحريره وبقاو كيتعشاو. وقال ليه خالو كل ولدي باش نرتاحوا شويه، انت شتي ما عندنا زهر من قبيله وحنا تنقلبوا ما لقينا والو. سفيان ما كانش عنده الشهيه باش ياكل، قال ليه ما قدرش نهبطها مع حلقي صافي غير كل شويه. هو يشوف داك الراجل وهو يقول لخالو اجي نقول لك خالي علاش ما تسولش حتى هاد السيد هذا؟ قال له هاد السيد باش غادي يعرف ماماك ولدي؟ قال له غير سولو ما غتخسر والو، ياك من الصباح وحنا كنقلبوا. داكشي اللي دار خالو، ناض لعندو سولو وبصح لقاه كيعرفها وعطاه جميع المعلومات عليها. وهو رجع لعند سفيان قال له بصح ولدي راه كيعرفها. قال له راه عاود لي عليها كل شيء، راه الحاله ديالها صعيبه. قال له راه راجلها صعيب بزاف، كان مفلس ودابا رجع مفلس كتر، تيضربها ومجوعها وكيسد عليها في الدار وكيعنفها. المهم زعما عاود له عليه شي حوايج خايبين. قال ليه راه ما كيقدر حتى شي واحد يهضر معاه. قال له سفيان كيفاش واش حتى واحد ما كيفكها، حتى واحد ما كيهضر مع هذا السيد هذا؟ قال له لا هذاك راه داير بحال شي ساعه حتى واحد ما كيقد عليه. وناض سفيان طالع عليه الدم وبغى يمشي لعند هذيك الساعه، شنق على داك الراجل وقال ليه دابا غتعطيني العنوان. وبقى خالو تيفكو. قال له راه عطاني، راه عندي العنوان ديال الدار، غير زيد ولدي. حاول انه يقنعوا باش يمشيو للبوليس هما اللي يجيو يتدخلوا ويفكوا لهم المشكل، ولكن هو ما بغاش. قال ليه البوليس غادي ياخذوا وقت طويل، انا غنمشي نفك حريرتي بيديا، انا اللي غادي نعتق امي. وخرجوا من تما بالزربه. كان معصب بزاف، حالف تيمشي يفكها من يدو زعما بنفسه، ما يحتاج لا بوليس لا والو. ابخي هادشي رجعوا لينا لعند توريه. بينوها جالسه كتنقي التفاح لجدات راجلها وجالسه مجمعه معاها فرحانه هي وياها. واحد الساعه عيط ليها عمر، قالت لها هو عمر كيتصل، ودارت له بارلور بقات كدوي معاه قدامها. سولها على جداتو، قال لها عافاك عطيها تاكل وعطيها الدواء ديالها، هذا هو الوقت ديالو. قالت له غير كون هاني، راه خدات الدواء ديالها الاول ودابا تاخذ الديسير باش تشرب الدواء الثاني، غير تهنى من جهتها. صافي قالت له واش كدير، واش صوتك مالو زعما ماشي هو هذاك؟ قال لها لا راني غير عيان وصافي. قال لها توحشتك. وهي تزول له بارلور زعما حشمت من جداتو. قالت له هضر غير بشويه وزيدو نقول حاجه اخرى، راه جدتك تتسمع، راني دايره له بارلور. الوغ وهي جالسه كتهضر معاه صونا شي حد في الباب،
وهو يقول ليها شكون اللي غيجي في هذا الوقت. واحد شويه عاد تفكر انه يقدر يكون عمو ولا شي حاجه، وقال ليها ما تحليش، ولكن كانت خوطر، كانت هي ديجا حلت الباب، وكتجي عندها هذيك مرت ولد عمو اللي كانت خطيبته شحال هادي، ولا كانت باغيه تزوج به. هانتوما تتشوفوها في فرح، هي بقات غير مصدومه تتشوف فيها ما فهمت والو. عمر ملي سمعها ساكته تخلع بزاف، بقات يقول لها شكون ما تحليش الباب توريه شكون اللي جا. المهم ما جاوباتوش. صافي من بعد خلاوهم بحال هكا ورجعوا بينوا لينا عائلة نسرين مجموعين على الطبلة ديال العشاء كيف كتشوفوا كاملين. وجدوا ليهم العشاء وكبروا بهم، حطوا لهم داكشي معتبر ومقادين ليهم الطبلة ومزوقينها داكشي يا سلام. المهم جالسين كاملين وكيرحبوا ببعضياتهم، مرحبا مرحبا نهار كبير هذا شرفتونا. المهم داكشي كيديروا معاهم الصواب. واحد الساعة وهي تجيب الخدامة لو بلا ديال نسرين بوحديتها تاكلو. قالت لهم ها نتوما كتشوفوا البلا ديال نسرين راه سبيسيال ليها، صايبوا ليها الطبيب وعطاها كاع داكشي اللي غادي تحتاج للرضاعة، ويطلع ليها الحليب وداكشي اللي يصلح ليها وهي نفيسة. غير تهناو من جهتها وصافي. المهم بقاو كيشكروا فيها وداكشي، وقالت ليها نسرين لهلا يخدك عليا ماما زعما حماتي وداكشي، وجالسه كتهضر معاها بطريقه زوينه، وامها كتشوف فيها كتجيها يعني بحال حست بشويه د الغيره لان ولات كتهتم بحماتها اكثر منها هي. المهم ما عليناش. من بعد داك الشيء هما يجبدوا الهضره ديال السبوع. قال لهم المختار راه قررنا ان شاء الله نديروا السبوع السيمانه الجايه، وكيف ما اتفقنا من قبل راه غادي يكون السبوع عندنا. صافي هما بقاو شي كيشوف شي ما عجبهمش الحال، خصوصا حمات نسرين ما عجبهاش الحال. قالت ليه شوف عافاك حنا راه عندنا العائله كبيره، وكما كنظنش واش غادي تتسعوا عندكم زعما بلا ما نعذبوكم، داكشي اللي خفاف عليكم تقال علينا بحال بحال. ماشي مشكل. قال لها شوفي انايا راه هدرت مع السي فلان راه غادي تدير لينا الخيمه في باب الدرب، وغتكون كبيره وغتهز الحباب كاملين. بقات كتشوف فيه قالت له السي المختار غادي دير عائلتي في خيمه. قال لها ومال الخيمه شنو فيها الخيمه زعما شنو الناس كاملين كيجلسوا في الخيمه شنو المشكل. وهي تقول لها لطيفه شوفي راه غير الرجال اللي تيكونوا في الخيمه، وبالنسبه للعيالات راه غادي يكونوا عندي في الصالون. المهم بقاو غير تيخنزروا ما عجبهمش الحال نهائيا. واحد الساعه وهو يقول لهم نسيبهم. قال لهم شوفوا انا عندي واحد الاقتراح، علاش لي ما نديروش اسبوع عندنا هنا في الفيلا. الدار تبارك الله كبيره وتاتع زعما كلشي، ويجيو حبابكم وحبابنا ونجمعوا كاملين، وبحال بحال راه بحال هنا بحال لهيه. المهم لطيفه تقلقات عاوتاني لان غير داكشي غادي تيزيد يتقال. والمختار ما لقى ما يقول ليه، حط الزيف من يدو ما بقاش كاع باغي ياكل. قال لهم صافي دبر راسكم، السبوع ديروا فين ما عجبكم داكشي اللي بغيتو ديروه، حنا ما غاديش ندخلوا. فهاد اللحظه هادي رجعوا بينوا لينا نسرين. دخلات هذيك السيده اللي جات لعندها وجلستها وصيبات ليها قهيوه. المهم جات لعندها بقات كدوي معاها. قالت لها في الحقيقه انا جيت لعندك باش ندوي معاك على عمر، هضري معاه ما يبقاش مقصح راسو، ويرطب دماغه شويه ويعطي جداتو لعمو باش يديها. هذيك راه مو يعني شحال ما طال الزمان ولا قصر راه ما يمكنش يحرمو من الام ديالو بلا ما يقصح راسو، حيت انا عارفه مزيان الراضي اش كيسوى، وراه غير غيدير لكم المشاكل وغيخرج لكم على حياتكم. وهي تنقّز نسرين قالت لها شوفي أنتِ كتعرفي الراضي مزيان، ولكن أنا كنعرف عمر كتر منكم كاملين. عمر ملي كيبغي يدير شي حاجة كيديرها، وداك الشي اللي في دماغه هو اللي في دماغه، ما غادي يحيدوا ليه حتى شي واحد. قالت لها أنتِ شنو الدور ديالك؟ قالت لها نصحيه أنتِ راه راجلك، نصحيه وريه الطريق المزيانة. هاد الشي اللي غادي فيه راه ما غادي يفيدو بوالو، غير غادي يأذيه. قالت ليها شوفي أنا بجنب زعما واقفة بجنب راجلي، وداك الشي اللي قال هو اللي غادي يدار، وأنا كنساندو في أي قرار خداه، وهو اللي عارف مصلحة جداتو كيبغيها أكتر من أي واحد، وعارفها واش خصها يصلح ليها تمشي معاه الراضي ولا ما تمشيش. المهم نسرين حاولت تدافع على عمر قدام هذيك البنت، والأخرى عاوتاني حاولت تبين لنسرين أنها ما تتعرف والو على عمر، وبلي هي اللي كتعرفو مزيان. قالت ليها شوفي نقول لك واحد الحاجة، عمر أنا اللي كنعرفو ماشي نتيا. قالت لها وبزاف د الحوايج مازال ما عرفتيهمش عليه. وعمر ممكن يدير أي حاجة ويدوس على أي واحد باش يقضي مصلحته والغرض ديالو. عندك تشوفيه هكا حشومي وساكت وتقولي هنايا نبات. قلت لها انا اللي عارفاه مزيان شنو من تحت راسو. المهم حاولت انها تخسر ليها ليماج ديالها على عمر، وهي تقول ليها نسرين عفوا من قبيله وانا تنقول لكم نسرين التوريه هي اللي كتهضر مع هاد البنت هادي، راني غير تلفت. ما تديوش عليا. المهم نتوما راكم فاهمين الموضوع. سوريا هي اللي كتهضر على راجلها عمر ماشي نسرين خليناها مع عائلتها في العشاء. صافي. المهم بقات توريا كتحاول تدافع على عمر قلت لكم، والاخرى كتحاول تخسر ليها الصوره ديال عمر في عينيها. في الاخر قلت لها توريا دابا شحال عطاك الراضي ديال الفلوس ولا شنو عطاك باش قدر يقنعك انك تجي لهنا وتقولي لي بحال هكا على عمر. بقات كتشوف فيها قلت لها انت راكي ما فاهمه والو، وغادي يجي واحد الوقت وغتفكري هضرتي وغتندمي على هذا الشيء اللي كتقولي.
صافي من بعد ديك الشي رجعوا لينا لعند العائلة ديال نسرين كيف ما قلت لكم جالسين مجمعين واحد الساعة، وهو يسوني التليفون ديال أمل. منين ناضت جاوبات لقات خال راجلها سفيان هو اللي اتصل بها، قال لها بنتي أمل سمحي لي على الديرونجمون ولكن خاصك تجي دابا للدار. قالت ليه ياك لاباس؟ قال لها سفيان راه معصب بزاف وراه جاتو ديك الحالة ديالو عاوتاني وراه جالس غير تيهرس في الماعن وفي الحوايج لأنهم ديرونجي. المهم ما شرحش ليها الموضوع بالضبط، ما قال ليهاش علاش. قالت له واش خدا الدوا ديالو؟ قال ليها لا. قال ليها ضروري خاصك تجي. صافي وقطع التليفون. بقاو تيسولوها مالكي مالكي، قالت لهم سفيان جالس معصب وكيهرس في الحوايج، خاصني ضروري نمشي. قالت ليها نسرين ياك مع خالو؟ قالت ليها راه خالو هو اللي عيط لي وقال لي نمشي. صافي بقاو مخلوعين معاها، قالوا لها ياك لاباس علاش دايرها بحال هكا زعما شنو واقع؟ قالت لهم انا ما عارفه حتى شي حاجه، المهم ضروري خاصني نوض نمشي دابا باش نشوف شنو كاين. صافي ناضو كاملين بغاو يمشيو معاها. المهم بقاو تيحسروا فيهم، قالوا لهم لا خليكم نتوما، ها هو يوسف يمشي معاها يوصلها ويشوف شنو واقع، وانتم جلسوا باتوا معنا. ولكن لطيفه والمختار كانوا مقررين اصلا هما طالع لهم الدم اصلا، داك المجيه كلها ماشي هي هذيك، وطلع لهم الدم كتر من نهضروا على السبوع. ولكن دابا لقاوها سبه، قالوا لهم ما يمكنش لينا نبقاو، خاصنا نمشيو مع بنتنا نشوفوا شنو واقع على رجلها. وناضوا خرجوا من تما. جات نسرين شدات ماماها قالت لها عافاك ماما خليك معايا شويه، ما هضرنا ما جلسنا ما تعاودنا. قالت لها بنتي سيري تجلسي بصحتك وراحتك، سيري تتعشاي. وخلاتها ومشات، مشاو كلهم مع امل. صافي بقات تما غير نسرين وحماتها وشيخها، وحتى هو مسكين ما قدرش ياكل. قال طلع عليه الدم، قال لهم زعما صافي ما بقاتش عندي الشهيه، عيات فيه مرته باش يبقى ياكل. قال ليها لا الماكله كتبغي الجماعه وانا ما بقاتش عندي الشهيه باش ناكل، نطلع لبيتو. وبقات غير هي ونسرين. صافي بقاو تيشوفوا حتى هي، وقالت ليها نسرين كملي ماكلتك ما حدها سخونه. وبقاو جالسين كياكلوا غير بجوج بيهم. قالت لها واش عجبتك عجبك زعما لو بلا اللي كتاكلي؟ قالت لها زوين بزاف شكرا الله يعطيك الصحه. صافي بقاو غير هما مع بعضياتهم. بينو من بعد داكشي سفيان مسكين مأزم على الوالده ديالو، سورتو منين عرف ان راجلها كيضربها، حالته صعيبه كتقطع القلب. بينو هو جالس كيبكي تيقول علاش كيضربها علاش كيضربها. خالو كيحاول يهدن فيه والو ما قدرش عليه، مشى جاب له كاس د الماء وهرقوا عليه وزد حولو في الارض. وبينو كيف كتشوفوا جالس في لا شومبر ديالو، مرون الدنيا كلها، الحوايج كلهم مزلعهم وجالس في الارض وجالس غير تيبكي. يعني هو اصلا يمكن عنده شي نوبه عصبيه وما خداش الدواء ديالو زاد كمل. وحتى خالو ما قدرش عليه، واخا عيا ما يهدر معاه ما قدرش عليه. صافي وشد في راسو مسكين ومشى جلس بوحديتو في الصالون كيتسنى امل فوقاش توصل، ياك مع الله تحاول انها تقنعه باش يتهدن شويه. ومن بعد رجعوا لعند توريا. كيف كتشوفوا صافي نضت هذيك الشيطانه اللي جات لعندها باش تمشي بحالها، مشات سلمت على جداتها باست لها راسها وقالت لها كيتهلا فيك جده. المهم ورجعت لعند توريا بقات كتشوف فيها، قالت لها واش ما عمرك ما فكرتي علاش عمر بقى حاضن على جدته حتى لهاد الدرجه؟ وعلاش ما بغاش يعطيها لولدها؟ واخا يعني المفروض ان ولدها غادي يكون خايف عليها اكثر منه هو. قالت لها حيت جرى عليها هي وولدها شحال هادي من الدار. وبقات كضحك قالت لها عمر خطير. قالت لها صافي قنعك بهاد الكذبه هادي الصغيره وانتي تيقتيه. قالت لها عمر خطير وانا اللي كنعرفو وكنعرفو كثار منك. عرفتي علاش؟ حيت انا كنت في حياته قبل منك، قبل ما تكوني انتي، وانا هي اول وحده كان كيعرف. وهذا الشيء واقيلا كاع ما قالوا لك ياك؟ وما قالكش كنا مخطوبين؟ خساره. لا شتي حشومه عليه، ما كانش خاصو يبدا معاك حياته بالكذوب. قالت لها شوفي خاصك تفيقي يا توريا، ولا كنتي باغا تعرفي المزيد من الحقيقه، حيت هو عمر باقي مخبي عليك بزاف د الحوايج. ولكن هاد الحوايج ماشي انا اللي غنعاودهم لك. الا بغيتي تعرفي الحقيقه خاصك تمشي لعند الراضي. عمو هو اللي غادي يعاود لك الحقيقه ديالو كلها من طقطق حتى السلام عليكم. هو اللي عارف عليه بزاف ديال الاسرار. الا كنتي باغا تكملي حياتك بلا كذوب وتفيقي من هاد القلبه، يلاه معايا دابا تسمعي كلشي بودنك. ولا بغيتي تبقاي ناعسه في دار غفلون، ها انتيا جالسه في دارك. توريا ما عرفت باش تبلات، بقات غير كتشوف، ما عرفت واش تيقها ولا ما تيقاش. صافي مسكينه تصدمت. وبالفعل بينوهم خارجين بجوج بيهم. خرجت هي الاولى وتبعتها توريا، وراجل هذيك البنت كان كيتسناها على برا بالطوموبيل ديالو. المهم ملي خرجوا هبط لعندها سلم عليها قال لها توريا كي بقيتي سمحي لنا على هاد الديرونجمون. قالت له لاباس ما كاين حتى شي مشكل. وهي تعيط ليه مرته قالت له طلع دغيا خلينا نمشيو من هنا. في هذيك اللحظه فاش طلع هو للطوموبيل وتوريا كانت مازال على برا، وصل راجلها وصل عمر بالطاكسي. اون فوا نزل من الطاكسي شافته وهي تطلع بالزربه للطوموبيل، قالت لهم يلا زيدوا عافاكم دغيا من هنا. وتحركوا قبل ما يوصل عندها عمر. دونك عمر ما لحقهاش، بقى كيعيط كيعيط ما داتهاش فيه. مشات معاهم في الطوموبيل. وفي هذيك اللحظه كيوصل باها وامها
كذلك امل ويوسف حتى هو موصلهم. دونك جاو كاملين للدار، اون فوا نزلوا بقاو تيشوفوا فيه، قالوا له مالكيك لاباس؟ قال لهم ما عندي ما نقول لكم، ما عندي ما نخبي عليكم. توريه طلعت في واحد الطوموبيل، عييت ما نعيط ليها ما سمعتنيش ومشات. ما عرفتش هذيك الطوموبيل شكون سايقها، ما عرفتهاش معها من طلعت، ما فهمت والو. بقاو كيتسائلوا بيناتهم كيفاش بقى كيعيط ليها في التليفون ما كتجاوبش. صافي تخلعوا عليها. المهم امل قالت لهم خصني نمشي نشوف راجلي ضروري. يوسف مشى معاها، قال لها غنمشي معاك انا. وهما بقاو جالسين. المختار بقى كيغوت على عمر، تيقول ليه علاش واش ما صورتيش داك الطوموبيل، علاش ما تبعتيهمش، علاش ما داير مالك واقف بحال هكا، علاش ما كتحرك ما كدير والو، دير شي حاجه تحرك. فين راه هي دابا بنتي باش غنعرفها فين مشات. المهم بقى كيدور فيه، ولطيفه كتحاول تهدنو تتقول له سكتنا راك فرجتي علينا الجيران. كيقول لها ماشي سوقي انا في الجيران يتفرجوا الا بغاو يتفرجوا. المهم راكم عارفين، ودار ليها فضيحه تما في الزنقه. ومن بعد طلعوا بحالاتهم للدار. المهم عمر بينه بقى كيتصل بها بزاف د المرات ما تتجاوبوش. وفي هاد اللحظة هادي رجعوا لينا شوية لعند نسرين، عفوا لعند أمل. دخلت هي ويوسف للدار باش يشوفوا سفيان شنو واقع ليه. بقى تيعاود ليهم خالو مبارك، قال لهم ها شنو وقع وها شنو وقع. راه جات الأم ديالو لهنا وجرى عليها، ما قبلش أنه يسمع ليها. ولكن من بعد ملي مشينا نسولو فيها وعرفنا راجلها كيضربها وتيعنفها، تنادم معاه الحال وحس بتأنيب الضمير. ومنين جا هو تيزدح في البيبان وتيهرس في الحوايج. راه دابا لداخل ما قدرتش ندوي معاه. يوسف بغى يدخل لعندو ما خلاوهش، قالت ليه امل غير تسنى انا اللي غنمشي عنده. دخلت امل لقاتو مرون كلشي مطيحو في الارض، بقات كتهز في الحوايج وتتحط فوق السرير ديالهم. وجلست حداه في الارض بقى كيهضر معاها، تيعاود ليها، تيهضر تيخوف داكشي اللي في قلبه كامل. وفريمون واحد اللقطه مؤثره، تيجيب البكا حيت تيقول لها انا ما كنعرفش شنو هو الاحساس ديال الام وولدها. انا ما عارفش شنو معنات ماما. هذيك ماما ما عمرها خرجت لي من قلبي، ما عمري ما عشتها. واش انا دابا حيت جات لعندي في هذا الوقت هذا وهبطت الدموع ديالها قدامي، راه ما حسيت بوالو، راه ما عنديش شي حاجه ديال ماما لداخل، ما كايناش لداخل. واش انا دابا ما مزيانش، واش انا وحش، واش انا. المهم بقى جالس كيهضر ويدو كترعد مسكين حتى خوا قلبه كامل. وبقات كتهدن فيه امل، قالت له لا ما تقولش هكا، انت راه قلبك بيض وقلبك حنين وكلشي كيعرفك مزيان كيفاش داير. وحاولت غير بشويه تعطاتو داك الكينه ديالو الدواء ديالو تشربو باش يتهدن. صافي بقات كتحاول تهدن فيه بالهضره وديك الشيء حتى دوزت القضيه على خير. وفوالا كانت هذه هي النهايه ديال الحلقه ديالنا. كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم هذه الفكره خليوها لي في لي كومونتير باش نكمل لكم الحلقات المقبله قبل ما تتعرض على التلفازه. وفوالا بلا ما نزيد نطول عليكم، شكرا للتتبع ديالكم، تهلاو لي فراسكم والى اللقاء في الحلقه المقبله ان شاء الله.